السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم مربع من أحدث وأجمل المربعات لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي، وسهل وبسيط في نفس الوقت. بنستخدم في المربع أكتر من لون. الوردات في المفرش بنستخدم فيها مجموعة من الألوان، تقدري تستخدمي كافة الألوان اللي بتحبيها داخل الوردة، وقاعدة المفرش بتكون بلون واحد وهي طبعا الأسود أو الأبيض أو أي لون انتي بتفضليه. هستخدم خيط صوف متوسط السمك، بستخدم اللون الأصفر والأخضر والفوشيا زي ما احنا شايفين سمك الخيط بتاعنا، مع إبرة رقم 3.5 ملم. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية بنشتغل باللون الأصفر، وطبعا تقدروا تحددوا مجموعة الألوان اللي انتوا تفضلوها. هجيب الخيط وبسيب منه مسافة وبعمل دائرة سحرية على 2 من الأصابع. بجيب الخيط بتاعي وألف الخيط بالشكل دوت، وألف خلف الأصابع واجي تاني للأمام. ما بجيبش الخيط جنب بعضه، بجيبه عكس بعضه بشكل حرف الإكس وبلف تاني للخلف. هلف ايدي الناحية التانية. اتكون عندي هنا حلقتين، بدخل تحت الحلقة الأولى وبكون فوق الحلقة التانية، أسحبها من تحت الأولى تاني والف ايدي بالراحة واخرج الخيط من ايديا واحدة واحدة علشان ما يخرجش ما يبص مني الحلقة السحرية بتاعتي. طرف الخيط الغير متصل بالشلة بحافظ عليه لان هو اللي هيقفل لي الدائرة السحرية في النهاية، والطرف الخيط المتصل بالبكرة برفعه على ايدي وببتدي اشتغل. علشان ابتدي اشتغل داخل الدائرة السحرية لازم اقفلها. هلف الخيط واخرج من الحلقة الموجودة عندي على الإبرة، وبكده بكون عملت سلسلة. السلسلة قفلت لي الدائرة السحرية، وهي في نفس الوقت بتكون ارتفاع، يعني جزء من ارتفاع الغرزة الأولى. غرزتنا الأولى هي غرزة الحشو وارتفاعها سلسلة، يعني أنا مش هرتفع حاجة تانية. السلسلة دي قفلت لي الدائرة السحرية، وفي نفس الوقت هعتبرها اللي هي الارتفاع الخاص بغرزة الحشو. داخل الدائرة السحرية بتاعتنا بدخل وبشغل 8 غرزة حشو. بنشغل غرزة الحشو ازاي؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بدخل الفراغ داخل الدائرة السحرية، اسحب الخيط وهخرج معايا كده على الابرة حلقتين، بلف الخيط واخرج منه. ده 1 2 3 4 5. طيب الدائرة السحرية عندنا زي ما احنا شايفين كده السنتر او مركز الدائرة واسع شوية، وانا محتاجة اضيقه. بمسك الطرف الخيط اللي هو البداية بشده بالشكل ده، بيقفل لي المركز او السنتر بتاعي. انا عندي كده 1 2 3 4 5 6 7 8. بعد ما خلصت ال8 غرز بشد الخيط خالص بقى، بقفل منتصف الدائرة بتاعي عند اول غرزة تحت حرف الفي. بيكون عندي الضلعين الامامي والخلفي على الابرة، بدخل وبخلي معايا كمان خيط البداية. هلف الخيط واسحب من تحتهم، من تحت الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. في نفس المكان اللي احنا فيه برتفع 3 سلسلة وبعتبرها غرزة عمود بلفة. 1 2 3. في نفس الفراغ هو هدخل واشغل كمان غرزة عمود بلفة تانية، بحيث ان انا السطر التاني كله بيكون عندي تزايد على كل الغرز، يعني بشتغل على كل غرزة مرتين. في النهاية بيكون معايا 16 غرزة عمود بلفة. بشتغل ازاي غرزة العمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة، بقى معايا حلقتين. هدخل في نفس الفراغ عندي اهو زي ما احنا شايفينه هنا، اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. الغرزة اللي بعدها بشغل فيها كمان 2 عمود، 1 وتاني في نفس الفراغ 2. الغرزة اللي بعدها كمان 2 عمود، وكل الغرز اللي بتقابلني بدخل بشغل فيها 2 عمود بلفة. 1 تاني في نفس الفراغ 2، وبكمل السطر بتاعي كله لغاية ما بخلص الدوران بتاعي وبوصل لأول سلسلة ارتفاع أو تالت سلسلة ارتفاع عندي في السلاسل اللي احنا ارتفعناهم في بداية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وفي آخر غرزة هنشتغلها مع بعض أول عمود فيها، وتاني عمود بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط بيكونوا حلقتين، هدخل فراغي أسحب الخيط وأخرج معايا على الإبرة 3 حلقات. هلف الخيط وأخرج من حلقتين بس، وهسيب اللون الأصفر، والحلقتين الباقيين عندي هبتدي أضيف اللون الفوشيا أو لون الزهرة طبعا اللي هتستخدميه. هجيب الخيط بلفه حلقة على الهوا، بدخل فيها ألف الخيط وأخرج منها، بقفلها عقدة بداية. هسحب الحلقة باللون الجديد من الحلقتين الموجودين عندنا على الإبرة.
اطراف الخيوط كلها بسحبها معايا وبروح فين؟ بروح لتالت سلسلة ارتفاع اللي هي بتكون الاولى من فوق. بدخل في السلسلة وبخلي معايا كمان اطراف الخيوط، اسحب الخيط بقى من تحتهم ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. كده ضفنا اللون الجديد وقفلنا كمان الراوند بتاعنا. هرتفع 1 2 3 وهعتبره غرزة عمود بلفة، وداخل نفس الفراغ اللي انا واقفة عنده هشتغل كمان 2 عمود بلفة، بحيث يكون عندي في الفراغ 3 غرزة عمود بلفة. بقى كده عندي 1، رقم 2 هنشغله، رقم 3. بعمل ايه بعد كده؟ باخد سلسلة مسافة، والسلسلة اللي باخدها من فوق هسيب تحتها هسيب تحتها فراغ. السلسلة اللي بتاخديها من فوق بسيب تحتها فراغ، واروح للفراغ اللي بعده، يعني هنسيب فراغ واروح للفراغ اللي بعده واشغل ايه؟ هشغل 3 عمود بلف. 1 تاني في نفس الفراغ، 2 3 في نفس الفراغ، سلسلة بسيب تحتها فراغ واروح للفراغ اللي بعده اشغل 3 غرزة عمود بلف. 1 2 3 سلسلة، وهكذا على مسافة السطر بتاعي كله. بس باخد سلسلة فوق بسيب تحتها فراغ وبروح للفراغ اللي بعده اشغل 3 عمود، وهكذا 3 عمود سلسلة 3 عمود سلسلة لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر بنروح نقفل بمنزلقة في ثالث سلسلة ارتفاع، وهبتدي اضيف لون القاعدة. انا جبت اللون الاخضر، لكن في المعتاد انا بعمل المفرش دوت باللون الاسود للقاعدة او الابيض، يعني ايا كان. كده بعد ما قفلنا بمنزلقة هلف الخيط وهخرج من الحلقة اللي عندي الابرة وبرتفع سلسلة. اوعوا تنسوا ان احنا ارتفعنا سلسلة، لان هي طبعا من ضمن ارتفاع الغرزة اللي هنشتغلها في السطر ايه اللي بعد اللي جاي. هسحب الخيط بتاعي كده وهسيبه كده شوية، هنسحبه في السطر اللي جاي. هجيب اللون الاخضر وهو لون القاعدة للمربع او للمفرش، لكن زي ما اتفقت معاكم انتوا تقدروا تحددوا الالوان زي ما انتوا حابين. انا بس ايه بكون مقيدة ان اعمل معاكم مجموعة الوان تكون واضحة في التصوير. هسيب مسافة والف الخيط حلقة على الهواء. فاكرين الغرزة اللي احنا كنا بنسيبها تحت؟ احنا كنا بناخد سلسلة بنسيب تحتها غرزة، صح؟ هدخل في الغرزة دي، اي غرزة بقى بتقابلني ايا كان. انا عايزة بس حرف الفي للغرزة رقم 2 اللي احنا سيبناها من تحت اهي بالشكل ده، وهبتدي اسحب الخيط بتاعي بقى في العقدة البداية واسحبه من تحت بالطريقة دي. طبعا الخيوط اللي هي زيادة بسحبها من الخلف، وبعد كده هرتفع 1 2 سلسلة. بعد ما ارتفعت 2 سلسلة، فاكرين بقى السلسلة الفوشيا اللي احنا كنا اشتغلناها فوق؟ هدخل من تحتها، هسحب الخيط وهخرج منها ومن الحلقة اللي عندي على الابر بالشكل ده. انا اشتغلت في المكان ده كده ايه؟ عمود بلفة. بعد ما اشتغلت غرزة عمود بلفة هرتفع 1 2 3 4 وهنروح فين؟ هروح هنا، هاجي عند الغرزة دي بردك، هلف الخيط على الابرة وانزل من تحت الغرزة اللي كنا سايبينها في حرف الفي ليها بالشكل ده. اتمنى يكون واضح. تاني هرجع، انا لفيت الخيط على الابرة وتحت حرف الفي للغرزة اللي كنا سايبينها بدخل وبخرج، بس بخرج بردك في وش الشغل زي ما احنا شايفين. الف الخيط واخرج معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، كده اتبقى معايا حلقتين. مش هلف الخيط واخرج منهم دلوقتي، امال هعمل ايه؟ هنزل من تحت السلسلة اللي احنا كنا واخدينها باللون الفوشيا، هسحب الخيط واخرج منها ومن الحلقتين اللي موجودين عندي على الابرة بالشكل ده. تاني هرجع 1 2 3 4 نلف الخيط على الابرة واروح فين يا بنات؟ هنزل عند الغرزة اللي باللون الاصفر اللي احنا كنا سايبينها من تحت، الف الخيط واخرج منها. عندي على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين وهسيب الحلقتين دلوقتي، وهروح بقى فين؟ للغرزة السلسلة اللي باللون الفوشيا اللي في الخلف، ادخل من تحتها الف الخيط واخرج منها ومن الحلقتين كمان اللي عندي على الابرة.
وبفضل اكرر 4 سلسلة عمود 4 سلسلة عمود 4 سلسلة عمود، بس بالطريقة اللي احنا اشتغلنا بيها دي تاني، وهكرر معاكم المرة دي كمان وبعد كده اكمل مع نفسي. هلف الخيط، هدخل غرزتي من الامام كده تحت حرف الفي واخرج زي ما احنا شايفين بردك انا لسه من الامام. هسحب الخيط بتاعي واخرج معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هخليهم دلوقتي، وهنزل من تحت السلسلة اللي في الخلف دي، اسحب الخيط واخرج منها، ومن الحلقتين بقى الموجودين عندي على الابرة، وبكمل بنفس النظام. هكمل الراوند بتاعي وارجع لكم. رجعت لكم تاني في نهاية السطر. احنا عندنا اللون الفوشي، هجيب الخيط بتاعي للامام بالشكل ده، واكيد طبعا الخيط اللي هو متصل بالشلة بيكون في الخلف كده. في المكان اللي انا فيه انا عملت العمود بلفة ده، وشبكت طبعا في السلسلة اللي في الخلف. هشغل 1 2 3 4، وهنروح لأول غرزة اشتغلناها، بدخل فوق اهو في السلسلة الثالثة داخل حرف الفي، وبقفل بغرزة منزلقة بالشكل دوت. ختمنا السطر بتاعنا. هرتفع سلسلة، وبرضك نفتكر ان هي من ارتفاع الغرزة بتاعتنا. هسحب الخيط وهسيبه بقى هو كده. هاجي دلوقتي عند الخيط اللي هو باللون الفوشيا، هدخل تاني في الحلقة بتاعتي بالشكل ده، وهعدل الغرز زي ما احنا شايفين. المكان الاول فوق الثلاث سلاسل بردك برتفع. احنا طبعا ما ننساش ان احنا كنا مرتفعين سلسلة في البداية، صح يا بنات؟ وانا قلت لكم ما تنسوش ان احنا مرتفعين سلسلة. هرتفع كمان عليها 1 2، يبقى كده في الفراغ الاول اشتغلت فوقيه عمود بلفة 1. هلف الخيط وهروح للفراغ رقم 2، يعني انا اشتغلت خلاص في الاول. رقم 2 بقى هدخل بالشكل ده زي ما احنا شايفين تحت حرف الفي. بصوا اهو، انا ماليش علاقة باللون الاخضر خالص، برجعه لورا. وهدا عندي العمود رقم 2، هدخل تحت حرف الفي، بيكون عندي الضلعين الامامي والخلفي على الابرة بالشكل ده. هلف الخيط واخرج واشتغل العمود بلفة بتاعي 1، وكمان عمود في نفس الفراغ 2. العمود رقم 3 بشغل فوقيه عمود 1 بس، وتكراري في السطر ده كله بيكون عمود عمودين عمود، عمود على الاول عمودين على التاني عمود على التالت. طيب في المكان اللي انا فيه ده هعمل ايه دلوقتي؟ انا محتاجة بس ايه، عشان ما يحصلش لعبكة معانا، نخلي كل لون في اتجاه. بالشكل ده بعد ما اشتغلت 3 غرزة عندنا 4 غرزة عمود بلفة اولهم الثلاث سلاسل، هشغل سلسلتين 1 2، واروح اشتغل فين؟ ماليش علاقة باللون الاخضر خالص. بعد الثلاث غرز باللون الفوشيا هلف الخيط وهاجي عند اول واحدة فيهم اهي، بدخل من تحتها بالشكل ده، وطبعا برجع الخيط الاخضر ورا خالص، واشغل عمود بلفة 1. العمود التاني بدخل من تحته واشغل 2 عمود 1 تاني في نفس الفراغ، 2. العمود التالت بشغل فوقيه عمود 1، وزي ما احنا شايفين بدخل اهو، بصوا الخيط الاخضر ورا، وانا بدخل بالشكل ده برفع حرف الفي للغرزة بتاعتي اللي فوق كده، وبدخل من تحت واشتغل العمود بالشكل ده. بصوا من ورا الخيوط الخضراء طبعا بتكون هنا في الخلف ايه، خلف المربع، لكن هنا بيكون وش الوردة هو اللي بارز عندي، وببتدي في السطر اللي جاي اشتغل باللون الاخضر. طيب بعد كل 4 غرزة عمود بلفة وعرفنا ترتيبهم، اول عمود بشتغل فوقيه عمود 1، تاني عمود بشتغل 2 عمود، تالت عمود بشتغل عمود 1، هاخد سلسلتين 1 2، واكرر معاكم تاني. برجع الخيط الاخضر لورا وبروح اشتغل الف الخيط واشتغل في اول عمود عندي عمود 1، والعمود رقم 2 بشتغل فوقيه 2 عمود، والعمود رقم 3 بيكون فوقيه عمود 1، سلسلتين، وبروح اشتغل بقى في كل
3 عمود من تحت عندي، برجع الخيط الاخضر لورا وبقدم الخيط الفوشيا وابتدي اشتغل وش الوردة بتاعي زي ما احنا شايفين بالطريقة دي. بعد كل 4 غرزة عمود بنشتغلهم على 3 من تحت، هاخد سلسلتين بكمل بنفس الطريقة لغاية ما بوصل لنهاية السطر، هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين خلص السطر بتاعنا. في اخر سلسلة ارتفاع بدخل وبقفل بغرزة منزلقة. هرتفع سلسلة وبسحب شغلي بالشكل ده وهخليه قدام عشان خاطر ايه ما نتنناش نسحبه من هنا مرة ومن هنا مرة. بجيب الحلقة بتاعتي طبعا اللون الاخضر بردك من قدام، هسيب اللون الفوشيا دلوقتي وهبتدي باللون الاخضر اشتغل السطر الجديد. احنا كنا مرتفعين تحت سلسلة، هرتفع كمان سلسلة وهعمل ايه، هنزل من تحت السلسلتين، هسحب الخيط وهخرج من تحتها ومن تحت الحلقة اللي عليها. بالشكل ده اشتغلت اول عمود موجود عندي. في نفس الفراغ هشتغل كمان عمود بلفة، هلف الخيط هدخل، انا عايزة طبعا ادخل في الحلقة هي بالشكل ده. المرة دي طبعا السلسلتين هما اللي بيرجعوا ورا باللون الفوشيا، والف الخيط واخرج معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اخلي الحلقتين الباقيين دول وهروح السلسلتين اللي ورا باللون الفوشيا، هدخل من تحتها بالشكل ده، هسحب الخيط وهخرج منها ومن الحلقتين الموجودين على الابرة. بالشكل دوت اشتغلنا ايه، اشتغلنا تزايد فوق الغرزة الخضراء اللي تحت، بقى عندنا 2 من فوق. المرة دي كنا تحت بناخد 4 سلسلة، السطر ده هاخد 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، وهروح للغرزة اللي كنا شغالينها تحت، هلف الخيط هدخل فيها في حرف الفي طبعا زي ما احنا شايفين حرف الفي اهو، دخلت هسحبه معايا لقدام بالشكل ده. شفتوا انا كنت هنا اهو، جبت بقى سلسلتين، خرجت الحرف الفي لقدام بالشكل ده، هلف الخيط واخرج من حرف الفي الغرزة دي عندي الاولى، هلف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاتنين الباقيين هعمل بيهم ايه، شايفين السلسلتين باللون الفوشيا، هنزل من تحتهم اسحب الخيط واخرج منها وبعد كده اخرج من الحلقتين الموجودين على الابره. ده كده اول عمود اشتغلته، هلف الخيط تاني وهنزل من تحت نفس الفراغ هو هدخل واشغل كمان غرزه زي ما احنا شايفين بالشكل ده. 5 سلسله، 1 2 3 4 5، ونروح للغرزه اللي بعدها حرف الفي اهو، ممكن هجيبها كده واسحبها لقدام او ممكن على طول من قدام بدخل تحت حرف الفي وبسحب بالشكل ده حرف الفي اللي قدامي كده عشان اعرف اشتغل. الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين بس، والحلقتين الباقيين بخليهم، وبنزل تحت السلسلتين اسحب الخيط منهم ومن الحلقتين اللي عندي على الابره في نفس الفراغ تاني بلف الخيط وبنزل تاني في نفس الفراغ اشغل كمان غرزة عمود بلف بالشكل ده زي ما احنا شايفين. يبقى كده احنا عملنا في السطر اللي فات تزايد على اللون الفوشيا لقلب الوردة نفسه زي ما احنا شايفين، وكمان عملنا تزايد على اللون الاخضر وبنعمل قاعدة المربع او المفرش بتاعنا. 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، ونروح نشغل العمود اللي جاي ونخليه اخر واحد مع بعض نشغله، وبعد كده هروح اشغل باقي المربع عندي لوحدي. هروح ادخل بالشكل ده اهو تحت حرف الفي للغرزة، اسحبها لقدام وبعد كده اكمل العمود بالشكل ده، اخلي اخر حلقتين وهدخل تحت السلسلتين اسحب الخيط منهم ومن الحلقتين اللي عندي على الابره هلف الخيط وفي نفس الفراغ هو بدخل واشتغل العمود التاني
وبكمل بنفس الطريقة السطر بتاعي لغاية ما اوصل لنهايته، وبعد كده ارجع لكم نكمل مع بعض. كده بنكون خلصنا السطر بتاعنا. بعد ما اخدت 5 سلاسل بروح طبعا للمكان الاول وبقفل بغرزة منزلقة، برتفع سلسلة وبسحب خيطي بالشكل ده، وهجيبه للامام زي ما احنا شايفين، لان احنا بنبتدي نشتغل عليه في نفس الوش بتاعنا. هنسحب تاني اللون الزهرة، وابتدي ارتفع سلسلتين، 1 2. كده ارتفعنا سلسلتين بالاضافة للسلسلة اللي ارتفعناها تحت في نهاية السطر اللي هو قبل اللي فات. يعني معانا العمود بلفة في اول عمود من تحت. تاني عمود بروح اشتغل فوقيه 2 عمود بلفة. كده 1 2. العمود اللي فوق اللي بعده عمود 1، والعمود الاخير عمود 1. اصبح معانا العدد كام؟ 1 2 3 4 5 زي ما احنا شايفين. يعني ارتفعت سلسلتين ورحت طبعا سبت اول فراغ لان اشتغلت فوقيه السلسلتين او 3 سلاسل بمعنى اصح، لان احنا كنا شغالين واحدة في نهاية السطر ده. وبعد كده العمود رقم 2 اشتغلت فيه 2 عمود بلفة، والعمودين اللي بعديهم اشتغلت فيهم كل واحد فيهم عمود. باخد سلسلتين 1 2، وهروح تاني للأعمدة عندي اللي بعدها. اول عمود فوقيه عمود 1، تاني عمود فوقيه 2 عمود، العمود اللي بعده عمود 1، واللي بعده كمان عمود 1. يعني بشتغل عمود عمودين عمود عمود. وبعد الأعمدة بتاعتي باخد سلسلتين مسافة 1 2. تاني بكرر اول فراغ بدخل من تحت بالشكل ده اهو، واشغل عمود 1. الفراغ رقم 2 بشغل فوقيه مرتين تزايد 1 2. اللي بعده عمود 1، اللي بعده عمود 1. يعني عمود 2 عمود عمود عمود، سلسلتين 1 2. وبكمل السطر بتاعي بنفس الطريقة. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر بنقفل سلسلتين الأول، وبعد كده بنقفل في آخر سلسلة ارتفاع بغرزة منزلقة. لسه مكملين باللون الفوشيا السطر ده، وهو هيكون آخر سطر لينا مع بعض كده باللون ده. برتفع سلسلة، وفي نفس الفراغ الأول هو فوق السلسلة طبعا الأخيرة بشغل غرزة حشو. طيب اتبقى عندي ايه يا بنات؟ انا عندي دلوقتي من تحت السلاسل الارتفاع كده 1 وبعديها 2 3 4 5. هسيب الغرزة اللي بعدها في الغرزة اللي في المنتصف اللي هي رقم 3. يعني انا عندي كده 1 2 وهنا 1 2 وفي المنتصف واحدة اللي هي رقم 3. داخل الغرزة رقم 3 هدخل هلف الخيط وهسيب طبعا احنا اتفقنا تاني واحدة واروح لتالت واحدة اللي هي في المنتصف فوق حرف الفي عادي جدا، وبشغل غرزة عمود بلفة، كمان غرزة عمود بلفة في نفس الفراغ، وكمان 2 عمود ب2 لفة. طيب بنشغل العمود ب2 لفة ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة بلف 1 2، بقى معايا 3 حلقات. هدخل فراغي هو هسحب الخيط وهخرج معانا على الابرة 1 2 3 4، بلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 3، الف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منهم تاني. بكرر معانا حلقة بلف 1 2 بقوا 3. في نفس الفراغ هدخل هسحب الخيط وهخرج معايا 4، الف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 3، الف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 2، الف الخيط واخرج منهم تاني. في نفس الفراغ 2 عمود بلفة واحدة، لفة واحدة يا بنات وناخد بالنا.
كمان عمود بلفة واحدة في نفس الفراغ. هسيب الفراغ اللي بعده واروح لاخر فراغ موجود عندي، بدخل، شايفين الفراغ اللي بدخل فيه اهو، بدخل وبشغل غرزة حشو واحدة بالشكل ده زي ما احنا شايفين. بتكون قمة الوردة عندنا اهي. الجزء ده بيكون بارز وشكله 3D، لاني انا لما باجي في السطر اللي جاي هنشتغل باللون الاخضر، بجيب الجزء ده كده وبيكون طبعا من تحت اللون الاخضر وطالع معانا هنا بالشكل ده بشكل جميل جدا. سلسلتين، 1 2، هنروح لأول غرزة أشغل فوقيها غرزة حشو، هسيب اللي بعدها واروح لرقم 3 أشغل 2 عمود بلفة، 2 عمود ب2 لفة، 2 عمود بلفة، وفي نهاية الغرز بتاعتي آخر غرزة بشغل فيها غرزة حشو كمان كده. 1 عمود بلفة، 2 عمود بلفة، عمود بلفتين، كمان عمود بلفتين، 2 عمود بلفة، 1 2 في نفس الفراغ، كل الغرز في نفس الفراغ اللي في المنتصف العمود التالت. هسيب فراغ واروح للأخير، العمود الأخير، وأعمل غرزة حشو، سلسلتين، 1 2، وهروح أكرر نفس المسألة اللي عملناها في الورقتين اللي فاتوا. أول غرزة حشو، تاني غرزة بسيبها، تالت غرزة بشغل فيها 2 عمود بلفة، 2 عمود ب2 لفة، 2 عمود بلفة، وارجع في آخر غرزة بشغل غرزة حشو. هكمل السطر بتاعي كله وارجع لكم نكمل مع بعض. في نهاية السطر بتاعنا بعد ما باخد سلسلتين بروح لأول غرزة وبقفل بغرزة منزلقة، بسحب الخيط. خلاص كده اللون الفوشيا مش هنستخدمه تاني، وبسحب بسيب 10 سنتي تسمح لي بعد كده ان احنا ننظف الشغل بتاعنا من الخلف. هبتدي اشتغل باللون الاخضر. كنا واخدين سلسلة، هدخل الابرة بتاعتي من الخلف كده بالشكل ده، وهاخد كمان سلسلة وهسحب الشغل بتاعي كده. انا عندي هنا سلسلتين اللي كانوا في السطر اللي قبل اللي فات، والسلسلتين اللي هما كانوا في السطر اللي فات، كونوا لي فراغ في المنتصف. هنزل من تحت الفراغ دوت زي ما احنا شايفين اهو، داخل الفراغ هدخل، هلف الخيط وهخرج، وهخرج كمان من الحلقة اللي عندي على الابرة. بكده بكون كونت اول عمود فوق اول عمود من تحت. تاني عمود بشتغل عليه تزايد، بشتغل فوقيه 2 عمود بلفة، هلف الخيط، هندخل في العمود التاني زي ما احنا شايفين من الامام كده تحت حرف الفي. مش عمود امامي يا بنات عشان ما حدش يفهم كلمتي غلط، انا من وش الشغل اهو بنزل تحت حرف الفي واسحب ابرتي بالشكل ده، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، وارجع تاني للفراغ اللي في النص اللي ما بين السلسلتين اللي فوق واللي تحت، ادخل اسحب الخيط واخرج منهم ومن الحلقتين اللي عندي على الابره تاني، بلف الخيط وبدخل تاني في نفس الفراغ هو واشغل تاني عمود بلف. المرة دي مش هاخد سلاسل، هقدم، شايفين الجزء اللي احنا كنا بنعمله للوردة اهو، بقدمه لقدام كده، وعندي سلاسل من الخلف. داخل السلاسل دي هلف الخيط وهنزل من تحتها بالشكل ده، اشتغل 5 غرزة عمود بلف، 1 2 3 4 5. طيب بعد كده هيقابلني ايه؟ بعد الشغل تاني هيقابلني العمودين اللي كانوا تحت، الف الخيط وهاجي من الامام كده، اول عمود عندي هو الاخضر، بدخل تحت حرف الفي لي، وطبعا انا برجع اللون الفوشيا للخلف واشغل عمود بلفة فوق اول عمود. سوري عفوا، احنا لازم اخر حلقتين بندخلهم فين يا بنات؟ في المنتصف ما بين السلسلتين اللي فوق والسلسلتين اللي تحت، بدخل اسحب الخيط واخرج منهم من تحتهم ومن تحت الحلقتين اللي عندي على الابره. هرجع تاني هلف الخيط العمود رقم 2، بدخل اشغل فوقيه 2 عمود بلفة، الف الخيط واخرج من حلقتين بس، واخر حلقتين مش بلف الخيط واخرج منهم، لا انا بدخل تحت الفراغ باللون الفوشيا
اسحب الخيط من تحتهم ومن تحت الحلقتين اللي عندي على الابرة كده عمود، لسه كمان عمود في نفس الفراغ. نقدم تاني الجزء ده وباجي عند السلاسل الخمسة اللي تحت، هلف الخيط مباشرة وهنزل من تحتهم بالشكل ده اهو. اشتغل 5 غرزات عمود بلف، 1 2 3 4 5. نرجع تاني نقدم الشغل. بصوا بقى نتيجة السطر دوت، هتبصوا تلاقوا الجزء ده زي ما قلت لكم بيبقى دايما بارز معايا من الوردة، بيبقى بالشكل ده. هلف الخيط اول عمود اهو من وش الشغل، والسلاسل اللي هي طبعا السلاسل دول ودول برجعهم كده للخلف، واشغل عمود بلفة 1 فوق اول عمود، و2 عمود بلفة فوق تاني عمود. تاني في نفس الفراغ ادخل، اخرج بس من حلقتين، والحلقتين اخليهم معايا على الابرة. وخدوا بالكم ان دايما بنتلخبط في الجزئية دي. بخرج من الحلقتين بايه؟ بلف الخيط وانزل تحت الخيط الفوشيا بالشكل ده، واخرج من الحلقتين اللي عندي. نقدم الجزء دوت والف الخيط وادخل تحت السلاسل، اشتغل 5 عمود بلفة، وبكمل السطر بتاعي بالشكل ده زي ما احنا شايفين. بكمل وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني في نهاية السطر بتاعنا. طبعا احنا بعد ما خلصنا 5 عمود على السلاسل اللي في الخلف، باجي هنا بقى في اول غرزة اشتغلناها وبقفل بغرزة منزلقة، برتفع سلسلة في نفس المكان اللي احنا فيه، وبدخل اشغل في نفس الفراغ غرزة حشو، والفراغ اللي بعده غرزة حشو، واللي بعده غرزة حشو. عاوزة اقول لكم على حاجة، هنبتدي في السطر ده طبعا نكون المربع. اللون الاخضر مرة هشتغل عليه غرز حشو، ومرة هشتغل عليه زاوية، مرة حشو مرة زاوية، مرة حشو مرة زاوية، وهكذا. بيكون عندي طبعا 4 وحدات من اللون الاخضر فيهم حشو، و4 وحدات بيكونوا الزوايا الاربعة بتوعنا. احنا كده اشتغلنا على اول 3 غرز حشو، عندنا 5 هنكمل عليهم حشو، يبقى كده 4 5 6 7 8. احنا ارتفعنا سلسلة، اشتغلنا 8 حشو على 8 فراغات قابلتني زي ما احنا شايفين، والجزء ده زي ما احنا عارفين هيفضل بارز بالشكل ده. طيب هنا هيقابلوني ال3 عمود اللي هم في اللون الاخضر، اللي احنا اتفقنا مرة هيبقى عندنا هنشتغل فوق اللون الاخضر ده حشو، ومرة هنشتغل زاوية. طيب عندنا 3 عمود بلفة تحت، اول فراغ فيهم هدخل واشتغل غرزة عمود بلفة فوقيه، عمود 1. الفراغ في المنتصف هو اللي هيكون الزاوية عندنا، هنشتغل فوقيه كام؟ هنشتغل 2 عمود سلسلة، 2 عمود بلف، 1 تاني في نفس الفراغ، 2 سلسلة، تاني في نفس الفراغ 2 عمود بلف، 1 تاني 2. اتبقى لي العمود رقم 3 بشغل فوقيه عمود 1 بس زي ما احنا شايفين. طيب ال5 غرزة عمود من تحت هشغل فوقيهم حشو كده، 1 واللي بعدها 2 3 4 5. طيب 3 دول لا، احنا اتفقنا مرة زاوية ومرة حشو، يعني كده 5 هنكمل على دول كمان حشو، 6 7 8. بس كده لا، هنكمل كمان على ال5 اللي جايين حشو،
8 9 10 11 12 13. يبقى اشتغلنا على المكان ده كله اهو. اشتغلنا، بصوا احنا هنا عملنا الزاوية، ال5 دول عملنا فيهم حشو، ال3 دول حشو، وال5 دول كمان حشو. خلاص معانا 13 غرزة حشو ما بين الزاوية والزاوية زي ما احنا شايفين. طيب 3 أعمدة اللي جايين هنكون فيهم زاوية جديدة، او عندنا 3. اول عمود فوقيه عمود، اخر عمود فوقيه عمود، العمود اللي في المنتصف هو اللي بكون فيه الزاوية، مكونة من 2 عمود سلسلة، 2 عمود في نفس الفراغ. عمود بلفة واحد، الزاوية فيها 2 عمود، واحد، تاني في نفس الفراغ، 2، سلسلة، تاني في نفس الفراغ، واحد، 2. العمود الأخير فوقيه عمود واحد، زي ما احنا شايفين اهو. برجع بشتغل على 13 فراغ بيقابلوني، 13 غرزة حشو. اول واحد منهم، واحد، 2، 3، 4، 5 حشو على ال5 اللي تحت، وبعد كده يقابلوني ال3، بعد كده 6، 7، 8، وال5 اللي بعديهم 9، 10، 11، 12، 13. طيب احنا هنا اشتغلنا مرة على اللون الاخضر بغرز الحشو، المرة اللي جاية بتكون زاوية، واتفقنا مع بعض احنا بنشتغل على الزاوية. عندنا 3 عمود بلفة، اول عمود فوقيه عمود واحد، اخر عمود فوقيه عمود واحد، العمود في المنتصف بشتغل عليه 2 عمود سلسلة، 2 عمود، وبكمل السطر بتاعي طبعا بنفس الطريقة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وبعد اخر زاوية طبعا هيقابلني، احنا كنا اشتغلنا هنا 8 حشو، لازم اكمل على ال5 اللي بعديهم اللي هما كانوا في الاول في نهاية السطر بتاعي. يبقى 1، 2، 3، 4، 5 بيكملوا ال13 غرزة حشو بتوعنا علشان يكملوا المكان دوت او المسافة دي. هروح لأول غرزة اشتغلناها، بقفل بغرزة منزلقة. قبل ما نكمل السطرين اللي جايين، عاوزة اقول لكم على فكرة، احنا ممكن بنفس الفكرة بتاعتنا النهاردة نكون مفرش زهرة عباد الشمس. يعني انت ممكن بنفس الطريقة، بس كل اللي هيحصل انك تغيري الالوان. هتشتغلي في الداخل باللون البني، وتشتغلي الوردة نفسها باللون الاصفر، وتشتغلي اللون الاخضر زي ما احنا شغالينه بالشكل ده، او ممكن تستبدليه بالاسود زي ما انت حابة بقى الارضية بتاعة المفرش اللي انت هتحدديه. ايا كان، ابيض اسود، المهم ان الخلفية بتاعتنا بيكون ليها لون ثابت معانا لكل المربعات عندنا. اما داخل الزهرة تقدري تشكليها زي ما انت حابة، تعمليها بلون الياسمين، تشغلي اخضر وابيض، والخلفية تختاريها طبعا زي ما انت حباه. برضك ممكن تعمليها باي لون وردة انت حباها، لكن طبعا انا عارفة ان كتير بيحبوا زهرة عباد الشمس، وعشان كده اقترحت عليكم ان انتوا ممكن تعملوا مربعات او مفرش عباد الشمس من نفس الفكرة اللي احنا عملناها مع بعض زي ما احنا شايفين النهاردة. السطر دوت برتفع سلسلة، وبشتغل غرز حشو على كل غرز الحشو اللي تقابلني معاه ده اخر 5 غرز. يعني انا عندي سلسلة اهي، هعد بقى قبلها 1 2 3 4 5، هيتبقى لي هنا عندنا نشتغل عليه بقى 1 2 3 4 5 6. يبقى هشتغل على ال6 الاولانيين، واخر 5 هسيبهم وهنشتغل عليهم مع غرزة عمود بلفة كده. 1 2 3 4 5، لسه فاضل لنا واحدة، 6. ونعد تاني السلسلة اهي في المنتصف الزاوية دي، 1 2 3 4 5 كده صح. طيب في ال5 دول هنشتغل هنشتغل غرزة عمود بلفة، فوق كل غرزة غرزة زيها. 1 عمود، اللي بعدها 1 عمود يبقى 2،
اللي بعدها 1 يبقى 3، اللي بعدها عمود يبقى 4، اللي بعدها عمود، واخر عمود عندنا قبل السلسلة اللي في الزاوية يبقى كمان كده 5. طيب داخل السلسلة اللي في الزاوية دي بشغل ايه؟ بشغل عمود ب2 لفة، سلسلة عمود ب2 لفة، 1 2، وداخل السلسلة بشغل اول عمود ب2 لفة، 1 سلسلة، تاني بلف مرتين وفي نفس الفراغ هو عمود ب2 لفة. هرجع على ال5 فراغات اللي جايين 5 غرزة عمود بلفة واحدة، ده 1 2 3 4 5. هرجع اشتغل غرز حشو، كل غرزة فوقيها غرزة حشو واحدة سنجل كروشيه 1 سنجل كروشيه لغاية ما اوصل لاخر 5. 1 2 3 4 5 بشتغل عليهم 5 غرزة عمود بلفة زي اللي احنا شغالينهم، وارجع في الزاوية طبعا عندي فوق السلسلة بشتغل عمود ب2 لفة، سلسلة عمود ب2 لفة، وارجع 5 عمود وبعد كده غرز حشو لغاية ال5 اللي هم في الاخر بشتغل عليهم يعني بشغل حشو على كل الغرز ما عدا طبعا اخر 5 بشغل عليهم غرز عمود بلفة. بكمل بقى الدوران بتاعي او خلاص بقى المربع بتاعي لان ده مش دوران، اكمل الراوند بتاعي بنفس الطريقة وبعد كده ارجع لكم نعمل اخر سطر مع بعض، واخر سطر بيكون عندنا بغرز الحشو بس هنكمله مع بعض. رجعت لكم تاني وفي اخر غرزة عندي في السطر طبعا احنا بعد ما نخلص الزاوية دي وبعدها 5 غرزة عمود بلفة بكمل غرز الحشو اللي كانت ايه بتكمل لي الجزئية دي. هدخل هلف الخيط وهخرج، هسيب اخر حلقتين وابتدي اسحب اللون الاصفر. انا بضيف اللون الاصفر عشان لو في بنات حابين يختموا بس اللون الاخير بلون مختلف يكون هو اللون اللي هيعملوا بيه التشبيك مفيش مشكلة، بنضيفه بالشكل ده. وهروح اقفل بغرزة منزلقة فوق اول غرزة. خلاص السطر ده كله عندي بيكون بغرز الحشو فقط لا غير، مفيش اي حاجة غيرها. غرزة حشو فوق كل غرزة حشو بتقابلني، طبعا برتفع سلسلة وبشتغل غرزة فوق كل غرزة لغاية ما بوصل الى الزاوية بالشكل ده. مش بعد لان خلاص احنا ما عندناش اي عدد، بشتغل لغاية ما بوصل للسلسلة اللي احنا عاملينها في الزاوية. اخر غرزة عندي اهي حشو. هنا بقى هخش الزاوية هشغل 1 2 سلسلة، تاني في نفس الفراغ 1 2 حشو. ارجع بعد كده بقى كل غرزة هتقابلني هشغل تاني فوقيها غرزة حشو لغاية ما بوصل الى الزاوية المقابلة ليها، بشغل فيها بنفس الطريقة زي ما احنا شفنا بالطريقة دي. بشغل 2 حشو سلسلة 2 حشو وبكمل بقى ايه المربع بتاعي كله بنفس الطريقة لغاية ما بوصل الى نهاية المربع. مش هكمل اكتر من كده، مش هطول عليكم. طرق التشبيك هتنزل لكم في فيديو خاص بكل طرق التشبيك في الكروشيه، سواء بغرزة المنزلقة او بإبرة الخياطة او بغرزة الحشو او بطرق تانية كتير ان شاء الله تعجبكم. دي الفكرة بتاعتي النهاردة، اتمنى ان هي تكون سهلة وبسيطة وتنول اعجابكم. ممكن زي ما قلت لكم نخصصها في اكتر من عمل، تقدري تعملي منها مفرش سرير بطانية بيبي، تقدري تعملي منها شال مستطيل في منتهى الجمال والروعة زي ما احنا شايفين. ده بيكون وجه العمل ودي خلفية العمل بالطريقة دي. احنا طبعا مع تنظيف الخيوط بردك بتكون شكلها جميل جدا بردك ومميز، لكن احنا ملناش علاقة طبعا ايه بخلفية المفرش. قد ايه مفرش جميل، الزهرة بتاعتنا 3D بارزة بطريقة جديدة. الفيديو كله افكار جديدة، بنشتغل بتكنيك وبطريقة جديدة مختلفة تماما. احنا كان ممكن نشتغل كل المفرش ده او المربع دوت بان انتي مثلا بتشتغلي وتدخلي الخيوط مع بعضها في نفس السطر، بس الطريقة الجديدة حلوة جدا وجميلة ومميزة وبتدينا الشكل البارز. اتمنى ان الفيديو بتاعي النهاردة يكون سهل وبسيط وينول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.